قطوس وأخوه الصغير دخلوا متحف قديم مليان تماثيل غريبة وغرف مظلمة. فجأة أبواب المتحف اتقفلت بقوة، وكل التماثيل بدأت تتحرك وكأنها حية. قطوس سمع صوت خطوات غريبة وجوفه بيتقلب من الخوف، لكنه ركز وبدأ يحاول يفهم سر المتحف. تمثال ضخم حاول يمنعه، لكن استني لو عايز تساعد قطوس اشترك بالقناة واعمل إعجاب للفيديو. تماثيل تانية ساعدته على المرور، كل خطوة كانت فيها مفاجأة. أبواب تختفي، ضوء غامض يلمع، وقطوس لازم يستخدم ذكاء سريع عشان يحمي أخوه ويخرج من المتحف. وفي اللحظة الأخيرة اكتشف رسالة قديمة مكتوبة على الحائط: الشجاعة والفضول يحميان قلبك. وخرجوا سالمين.